السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في هذه الحلقة التي سأتحدث فيها معكم من هذه الغابة الجميلة عن التأمل ما بين الهندوسية والبوذية، وعن الخلفيات العقائدية لهذه الممارسات وهذه الطقوس، والتي للأسف تنتشر كثيرا بين المسلمين. أولا يمكنكم الاستزادة عن هذا الموضوع من موسوعة السبيل، مقال طويل الهندوسية والبوذية، ومقال أخيرا نشرته أيضا أو مؤخرا في موقع الجزيرة نت عن البوذية تحديدا. وهناك أيضا مصادر ذكرناها في المقال الأول في موسوعة السبيل للاستزادة أكثر. باختصار شديد، الهندوسية بدأت في الهند قبل تقريبا 3000 سنة. مصدرها ما زال حتى الآن غامضا. أهم كتبها كتب تسمى الفيدات، يعني جمع فيدا، أو بالإنجليش فيداز. هذه الكتب هي عبارة عن أناشيد جمعت على مدى طويل، وكما قلت مصدرها غير معروف 100%، وبالذات بدايتها كيف بدأت وكيف نشأت، لكن يعني ممكن نقول هي تجميع لهذا التراث الأسطوري. أهم ما فيه الآن هو فكرتهم لنشأة هذا الكون. هم يرون وبشكل جدا غامض، وما زال حتى الآن محل خلاف لفهمه، أنه هناك يعني ذكر في الفيدات لشيء له صفات الوحدانية وصفات القداسة وصفات تستحق العبادة. وفي نفس هذه الكتب تجد أيضا وصفا لشيء مطلق غامض جدا، لا يوصف حتى بأنه إله، وإنما شيء انبثق عنه هذا الكون. يعني هو تأمل فخرج منه الكون، ليس هو خلق بشكل مباشر، انبثق عنه بشكل حتى يعني غير مفهوم 100%. وهذا الشيء الغامض أو المطلق اسمه براهمن، هو أصل الكون، هو ممكن نفهمه على أنه الإله. ونشأ عنه أيضا كما قلنا، أولا انبثق عنه الماء، ثم بيضة، والبيضة انشقت وخرج منها إله آخر اسمه براهما، ثم خرجت منه آلهات أخرى، ثم الكون المادي الذي نعرفه، ومنه البشر طبعا. هناك آلهة أخرى، فيشنو وشيفا وإلى آخره. المهم هنا هو انبثاق هذا الكون من هذا الإله يعطيه شيء من القداسة إلى حد ما. ثم وهو الأهم، الروح، إن صح تسميتها بروح، هذا الشيء غير المادي الموجود في الكائنات الحية الذي يعطيها صفة الحياة، وهو الآتمن، هو أيضا شيء انبثق عن هذا البراهمن. فممكن نفهم أن هذه الديانة ديانة حلولية، هناك جزء من هذا البراهمن خرج منه، ولا نقول خلق كما يقولون يعني، وحل في أجساد الكائنات الحية، ليس فقط البشر بل أيضا الكائنات الأخرى. وهذا الآتمن هو الذي يعطينا الحياة ويعطينا شيء من القداسة. فالمتأمل الهندوسي الذي يمارس اليوغا، واليوغا ليست رياضة ولا حتى فقط فلسفة حياة، بل هي منهج متكامل وخطوات وطقوس وعبادة وإلى آخره، من يمارسها هدفه هو الاتحاد بهذا الإله اللي هو البراهمن. فهناك حلولية أولا، آتمن تحل فيه، ثم هناك اتحاد، صعود من هذا الجسد المادي ومن هذه الحياة المادية الدنيوية بالارتقاء ليصبح إلها. فهم لا يقولون مثلنا نحن المسلمين عندما نصلي نحن نحاول أن نتقرب إلى الإله ونرضيه، بل نحاول أن نصعد إلى درجته حتى نصبح إلها. هناك مقولة مشهورة، فيديو كتير متداول لسادغورو أحد أساتذتهم، يقول: ليس الهدف من اليوغا هو أن تتقرب من الإله، بل أن تصبح إلها، to be a god. هذه الهندوسية بشكل عام. بالمناسبة أيضا في موسوعة السبيل في مقال خاص باليوغا لمن يريد أن يستزيد. اليوغا أنواع طبعا، الهندوسية أشكال ألوان، احنا اختصرنا قدر المستطاع. الآن البوذية التي ظهرت أيضا في القرن الخامس تقريبا قبل الميلاد على يد رجل أو شاب تقريبا كان عمره في الثلاثينات، وحتى هي شخصية غير مؤكدة كظهور وكوجود تاريخي أصلا، ولا حتى كتاريخ وتفاصيل. اسمه سيدهارتا غوتاما، هو ابن أحد ملوك نيبال، أو يعني إحدى الممالك الشمالية في شمال الهند. قد لا تكون مملكة بالمعنى الحقيقي ولكن قبيلة. خرج من القصر حتى يكتشف الحياة، فوجد عدة أمور استدعته لكي يفكر أكثر في معنى الحياة، ثم اعتزل القصر واعتزل الأبهة والحياة الفاخرة التي كان يعيش فيها حتى يكتشف معنى الحياة، the meaning of life. هنا بدأ بالتأمل، وبعد سلسلة من التطور في التأملات وهو يتأمل تحت شجرة تين، سقطت عليه لحظة التنوير، أو لنقل اليقظة، سماها مرحلة النيرفانا. ثم بعد ما خرج منها راح يشرح للناس. هو على مدى ليلة كاملة من التأمل لما وصل للنيرفانا بدأ يكتشف. أول شيء بيقوله هو اكتشف في الثلث الأول من الليلة، بدأ يكتشف الحقيقة، حقيقة ذاته. ثم بدأ يرى الحيوات أو سلسلة الحياة التي كانت روحه تتجدد فيها من حياة إلى أخرى، وسنشرح هذا لاحقا. ثم بدأ يكتشف لاحقا الحيوات كلها في كل هذا الكون كيف تخرج وتتوالد إلى آخره. في الهندوسية هناك مفهوم اسمه السمسارة، اللي هو تناسخ الأرواح. كما قلنا الهندوسية تؤمن بوجود روح اللي هي الآتمن. هذه الروح كما هي موجودة في وفيكم وفي كل مخلوق، بعد موت كل واحد منا تخرج من الجسد لتحل في جسد آخر، لا تذهب إلى عالم الآخرة. ومن خلال مفهوم الكارما اللي ذكره البوذيون، هناك مفهوم مماثل له في الهندوسية، وهو مفهوم العدالة إن صحت التسمية. كما تعطي تأخذ،
كما تدين تدان، هكذا يحاولون تفسيره، والبعض يحاول أسلمته أيضا، بمعنى أنت كما كنت تعيش في هذه الحياة، كنت جيدا كنت سيئا، من خلال ممارستك للحياة، التزامك بالتعاليم الدينية، التزامك بالأخلاق، من خلال هذا الالتزام أو التقصير النتيجة النهائية هي إما أن تحل روحك في جسد إنسان آخر، وهذه مشكلة لأنه ستعود إلى مرحلة الاختبار، أو كعقوبة تحل في جسد حيوان قد يكون دودة أو نملة، لهذا يقدسون حياة الحيوانات والحشرات أو على الأقل يحترمونها، خصوصا الدرجات المتطرفة أو المذاهب المتطرفة في البوذية، أو تصعد إلى السماء تحل في عالم الآلهة. طبعا هناك درجات كثيرة. هذه في الهندوسية. البوذية كما قلنا أخذتها ولكن طورتها أكثر، وابتكرت مفهوم طبقات من الوجود. هناك 4 أنواع أو درجات أو دركات إذا صحت تسميتها للعالم السفلي، آخرها أو أدناها هو الجحيم الذي تعيش فيه الأرواح التي تعذب، ثم في 4 درجات، في حشرات وفي حيوانات، ثم في درجة أيضا الشياطين أو تحتها درجة الشياطين التي تعيش فيها الديمونز. يعني لذلك بعض العلماء المسلمين يعني أو حتى من الطائفة الأحمدية من بثقة القديانية قالوا لعل هذه الطائفة أو الديانة البوذية كانت لعل بوذا نفسه كان نبيا. هذا ليس مهما لأنه لا يمكن اختبار هذه النظرية. فالمهم هو يرى أنه بعدها درجة البشر، ثم وهم أيضا درجات، ثم درجات الآلهة، مستويات كثيرة. هذه الآلهة أيضا على مستويات، آخرها مرحلة النيرفانا، هي مرحلة حتى ليس فقط الوعي الكامل بل ما بعد الوعي، مرحلة يعني حتى هم بعضهم لا يستطيعون شرحها بشكل سليم. بوذا لما كان تحت الشجرة يتأمل وصل إلى هذه الحالة كما يقولون، يعني ما بعد الوعي، اللي هي تعي فيها كل شيء، تستنير فيها استنارة كاملة، تحصل فيها على معرفة. أنت ليس فقط هنا يعني تتأمل لترتاح ولتشعر بالنشوة والهرمونات عندك يعني تكون في حالة ممتازة كالذي يحصل عليه بعض الناس من ممارسة أو من تعاطي بعض المخدرات، لا، هنا في حالة تلقي، في معلومات تأتي. يعني بوذا جاء بهذا الدين إن صحت الأسطورة لأنه تلقى معلومات، كل هذا الذي نقوله الآن هو معلومات جاءته في هذه الحالة، فهناك إذن مصدر يعطيه شيئا إن لم تكن خيالات. فالأرجح إن كانت الأسطورة أصلا كلها صحيحة وكان كل ما قلناه صحيح أن هناك شياطين تواصل معها وضللته لمنحه هذه المعلومات المضللة ليضلل بها مليارات. الآن عدد أتباع البوذية ما في إحصائية سليمة 100%، لكن لو أضفنا عليها الهندوسية لوحدها يعني أكثر من مليار إنسان، أو لنقل مليار على الأقل. أو حتى البعض قد يجادل بأنه المسلمين يعني أكثر مما يتصور في الهند، فيعني قد يكونون أكثر من أو أقل من مليار. لو أضفنا إليهم البوذية فنحن نتحدث عن أكثر من مليار بشكل مؤكد. البعض يقول هناك نصف مليار بوذي في العالم. البوذية كما قلنا تؤمن بالكارما، وبناء عليها يكون هناك الحكم القضائي إن صحت التسمية للمكان الذي ستحل فيه الروح بعد خروجها من هذا الجسد. ويجب أن أوضح أيضا أنه بوذا لم يؤمن بمفهوم الروح، هي يعني الأشياء الغامضة التي لا يمكن حلها. يعني الهندوسية آمنت بالآتمن وبالبراهمن، بوذا لم يؤمن بالله أصلا، لا خالق ولا انبثق عنه شيء، هو ما فكر بهذا الموضوع أو على الأقل كما جاءنا عنه، ولم يدخل في هذا الجدل وكيف نشأ الكون، هذا كله لا يهمه. المهم كيف تعيش حياة سعيدة وكيف تتخلص من سلسلة التناسخ هذه. هذا التناسخ بالنسبة لهم سجن، وأصل الحياة بعد ما اكتشف بين قوسين معنى الحياة، أصل الحياة هو المعاناة. هذه أول قاعدة عند البوذية. ثم كيف تحاول أن تخرج من هذه المعاناة، هنا يأتي سلسلة من التعليمات سماها طريق الثمانية، ليس مهم شرح هذه المواضيع، لكن يهمنا أنه عن طريق التأمل في أعلى درجة من درجات الممارسات، بعد ما تلتزم بالتعاليم وبالأخلاق، آخر شيء يجب عن طريق التأمل هذه الجلسة التي يمارسونها، جلسة اللوتس كما تسمى، والتي تشبه كثيرا ممارسات اليوغا وجلسة اليوغا. هو طبعا استفاد منها واقتبسها. يتأمل في شيء معين، أول شيء يتأمل في إما في يعني يتخيل شعلة نار أمامه، قطرة ماء، شمعة إلى آخره، طبعا يكون مغمض عينيه، أكيد في مراحل طويلة محاولة طرد كل الأفكار التي تأتيه والوساوس، يحاول أن يتجرد من كل أحاسيسه. مثلا لو شعر بالحكة بأي شيء هذا يحاول أن يطرده من ذهنه حتى لو كان موجود، يعني يحاول أنه يتجاوزه بدون ما يتجاوب معاه. مع التدريب الطويل بعضهم يأخذ منه سنوات حتى يصل إلى مرحلة فعلا يبدأ في بعض الدرجات مثلا كما يقولون لا يتجرد فقط من حواسه، بل ممكن يتجرد أو يتمرد على القوانين الفيزيائية، بحيث أنه يرتفع في الهواء، يطير. هنا تحدينا الجاذبية، وهذا يذكرنا بأنه ممكن تكون هناك شياطين تساعدهم، ممكن، وهذا مؤكد ومرصود. وأنا رأيت في الوثائق أنه أجسادهم، أجساد الكهنة البوذيين، ترتفع درجة حرارتها إلى درجة فعلا غريبة وعجيبة، بحيث أنه في التجربة التي أجريت كان كل واحد منهم يرتدي الرداء التقليدي اللي هو الأرجواني أو البرتقالي، ولكن بللوه بالماء حتى الاختبار يعني ينجح. لما رفعوا درجة حرارة أجسادهم رأينا، كل هذا مصور بالكاميرات، البخار يتصاعد، يعني كأنه أجسامهم تحولت إلى مراجل، إلى مدافئ، إلى سخانات.
فالماء اللي في الملابس يتبخر، وأشياء أخرى كثيرة. البعض يحاول أن يفسرها، يعني مصطفى محمود الله يرحمه مثلا حاول يفسرها بطريقة علمية، وأنا هذا لا أراه مقنعا. أنهم استطاعوا إلى درجة يعني بالتأمل أن يوسعوا شرايينهم والأوعية الدموية حتى يجري فيها المزيد من الدم حتى ترتفع درجة الحرارة، فيعني ترتفع حرارة السطح يعني الجلد نفسه. لكن هذا ما في أي شيء، يعني ما في دليل عليه أنهم يرون أو الاختبارات أنه تكشف أن هذا هو الذي يجري. أنا أتوقع الموضوع أعقد من ذلك، وأتوقع أيضا أن الموضوع له علاقة بالجن والشياطين، والموضوع جدا يحتاج إلى بحث كثير. ممكن تعود إلى موسوعة السبيل، إلى مقال الباطنية الغنوصية، مقال القبالة، لأن القبالة اليهودية الطائفة الغنوصية أو الباطنية في اليهودية كان لها دور تأسيسي أيضا في الهندوسية، ولاحقا يعتقد يعني لها دور في البوذية. فكل ما له علاقة بالتأمل وباستحضار أرواح أو الاندماج بأرواح يسمونها آلهة، أنا يترجح عندي إلى درجة تقترب من اليقين أنها عبارة عن استحضار لشياطين واتحاد بها واتصال بها. بما أني في غابة الآن، فحتى في طريقي إلى هذه الغابة أنا رأيت أحد مراكز تأمل اليوغا، وهي منتشرة كثيرا في الغرب كما تعرفون. وأصلا سبب انتشارها في الغرب يعني ممكن يكون معروف بشكل بديهي، أنه هذه المجتمعات الرأسمالية وخصوصا بعد ما تخلت عن المسيحية والدين بدأت تبحث عن بديل روحاني، فوجدت في البوذية تحديدا وليس فقط في الهندوسية، البوذية أكثر من غيرها ما يسد هذا الفراغ الروحي، لأنها تقدم كما قلنا بديل روحي أولا يعطي معنى للحياة، وثانيا لا تتطلب وجود خالق. هو دين الحادي، يعني هو من أغرب الأديان في العالم. كل الأديان نشأت على فكرة الاتصال بالخالق والإيمان بوجود مبدأ. فأنا أذكر مثلا لما كنت في رحلة إلى تايلاند كنت أتجول بين تقريبا كل المعابد البوذية المشهورة هناك، وتايلاند من معاقل البوذية أصلا. الملك منصوص عليه أنه يجب أن يكون من مذهب معين من مذاهب البوذية، هو حامي الديانة البوذية. يعني احنا نتحدث عن دولة دينية ثيوقراطية يعني. فالمهم كنت لما أحاول أن أفهم هذه الديانة في المعابد، حاولت أن أدخل بحوار مع الدليل السياحي، امرأة، لأنه الكهنة ما بيعرفوا إنجليزي، فكانت غاضبة جدا. يعني ما أحبت إنه واحد يخوض معها في أي جدل. لكن لما سألتها، يعني لما وصلت في الحوار لسؤال طب أين هو الخالق، من هو الخالق، we don't have a creature here، يعني كأنه إحنا كون آخر، فهذا الكون اللي إحنا نعيش فيه ما في داعي أصلا أن يكون لدينا خالق، نحن لا نؤمن بوجوده ومش موجود أصلا، يعني هذا مفهومها، وانتهى الحوار. فهم كما قلنا لا يؤمنون بخالق وليسوا بحاجة إليه، يعتبرون أن التأمل هو الذي يكسر سلسلة التناسخ، وهذا هو الأهم. في النهاية سيصل يوما ما ولو بعد ملايين السنين من التسلسلات هذه ومن الدورات إلى الاتحاد أو الدخول في عالم الآلهة الآخر، وهذا يكفيهم. فلذلك العلمانيين الآن وحتى الملحدين يجدون في هذه الفلسفة ما يريحهم، ما يساعدهم، لأنه التأمل بغض النظر عن دينك، التأمل لو مارسته بشكل صحيح وسليم غالبا سيؤدي إلى نتائج سليمة، وأحيانا قد يعني يقضي على الألم. لذلك يمارسونه أحيانا قبل العمليات الجراحية، قبل الولادة، تكون له نتائج جيدة، ولو أنه في دراسات أخرى تقول أنه له نتائج أخرى. فأنا لم أبحث كثيرا في هذا الموضوع، لكن كل من يمارس التأمل ممن أعرفهم أو ممن سمعت عنهم أو قرأت عنهم هم يقولون فعلا نجد فيه على الأقل راحة نفسية، إطلاق هرمونات السعادة، وبعضهم يزيد هذا الأمر بتعاطي المخدرات. أما في الغابات وفي الأماكن المعزولة فهناك ممارسات أخرى تؤدي إلى نتائج أخرى سأحدثكم عنها لاحقا. الآن سأحدثكم عن جلسة اللوتس. أكيد معظمكم يعرفها. الجلسة تكون هكذا أو أقرب إلى هذا، مع طبعا يعني رفع الظهر، انحناء قليلا للرأس للأمام، وبهذه الوضعية بحيث أنه يكون مرتاح تماما. ممكن القدمين تكون بوضعية أكثر يعني تصلبا، والهدف أنه يكون الإنسان ليس مسترخيا إلى درجة الاستلقاء على الأرض حتى ينام. هي وضعية اللوتس اللي يعني تنسب إلى بوذا، لكن تجدها أيضا عند الهندوس. الفكرة هنا مرة أخرى، لماذا هم يختارون أماكن كهذه التي تروني فيها الآن؟ لماذا أماكن معزولة؟ طبعا هم لا يشترطون ذلك، بيقول لك تأمل في بيتك، في معبد، في أي مكان. لكن لماذا تجد المحترفين يحبون دائما اختيار هذه الأماكن المعزولة؟ كل من يعرف أو له علاقة بالرقية الشرعية وبعالم السحر والجن يعلم أن الجن يختارون دائما الأماكن المعزولة البعيدة عن البشر حتى يعيشوا فيها، يؤسسوا مدن وممالك وعوالم واسعة. هذا الموضوع ممكن إن شاء الله نحكي عنه بإذن الله، وخطط من زمان إني أحدثكم عن الجن وعن هذا العالم. هذا العالم الذي يعيش فيه الجن والمعزول تماما هو الذي يحاول هؤلاء التقرب منه والاتحاد به والتواصل معه
واكتساب معلومات منه مباشرة. الكثير من أقطاب الهندوسية والبوذية والتأمل المشاهير يقولون بشكل صريح وعلني: نحن نرى الحكماء الماسترز الأساتذة هم يقولون أو يهيئ لهم، يأتيهم هذا الخبر من الخارج بأن هذه أرواح الحكماء البشر الذين وصلوا إلى نفس هذه الحكمة النيرفانا لما كانوا أحياء قبل مئات وآلاف السنين أو حتى قبل سنوات قليلة، ثم ماتوا، ثم أرواحهم حلت في العالم الآخر اللي هي طبقات مختلفة ومتنوعة فوق مستوى البشر المادي، وهذه الأرواح تعيش في الطبقات التي تسمح لها بالتواصل معنا. وعلى فكرة بعض نظريات البوذية تقول أن بوذا نفسه مع أنه يعيش في أقصى يعني هو الآن حي في أقصى درجات النيرفانا العليا أعلى السماء، يعني بعض النظريات تقول أنه ما زال يتواصل معنا، فمن شدة رحمته وحبه لنا وللبشرية فهو ما زال يتواصل ولن يتركنا في شأننا. ومن هنا نشأت نظريات أنه البوذي السليم والبوذي الصحيح والبوذي الحكيم والبوذي الصالح هو الذي يهتم بالدعوة والتبشير ويهتم بدعوة الآخرين للوصول إلى النيرفانا. الكثير كما قلت ممن يمارسون هذه الطقوس وبعض الذين تواصلوا معي بشكل مباشر وكانوا يمارسونها قالوا لي: إحنا وصلنا فعلا إلى الدرجة التي بدأنا نسمع فيها أصوات وهتافات تحدثنا أنت وصلت، أنت الآن تقترب من الدرجة النورانية التي تريد أن تصل إليها، مطلوب منك كذا وكذا. سبق أن تحدثت في حلقة قديمة أو في محاضرة قدمتها في أحد المساجد موجودة منذ سنتين على قناة اليوتيوب، تحدثت فيها عن إحدى السيدات حدثتني بالتفصيل كيف كانوا يتحدثون في أذنها بعد مراحل طويلة، طبعا ليس فقط بالتأمل ولكن بالتواصل المباشر، ويطلبون منها أشياء خطيرة، وكان آخر هذه الأشياء أن ترمي بنفسها هي وأطفالها من سطح إحدى البنايات حتى تموت. قالوا لها: أنت ارمي نفسك وإحنا نتلقاك. هي لآخر مرحلة كانت تظن أن هؤلاء ملائكة أو ماسترز، لأنه لما هو يسأل أستاذه ما هؤلاء، ما الذي أسمعه، قل له أول شيء: مبروك، أنت الآن وصلت إلى الاستنارة التي تريدها، والماسترز رضوا عنك وهم الذين سيأخذون بيدك الآن إلى ما تريد. العجيب والغريب أن تجد مسلمين يصلون ونساء متحجبات بل منتقبات يمارسون كل هذا، وتظهر لهم أجساد يرونها عيانا وهم في حالة اليقظة وليس المنام، لشخصية كرجل لها لحية بيضاء وتلبس أبيض وحولها هالة من النور، ويقول له: أنا الماستر الفلاني، ويعطيه أي اسم طبعا، سأفتح لك الأبواب وسأخذك معي إلى الأماكن الجميلة، وطبعا يأخذه إلى نشوات وإلى عوالم رائعة وكله في حال اليقظة. لا أقول يأخذ بيده ويمشي به، كما نعرف بالسحر أنه السحر والتعامل مع الجن، يعني السحرة قادرين على أن يهيئوا لعيون الناس أن يروا ما هو غير موجود في الحقيقة، كما فعل سحرة موسى بالناس، يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. هم سحروا عيون النبي نفسه موسى عليه السلام وسحروا كل أعين الناس. فالجن قادرين بما أعطاهم الله إياهم من قدرة، قادرين على أن يهيئوا لحواسنا السمع والبصر أشياء غير موجودة، نفس الأشياء التي قد تحدث لما واحد يأخذ مخدرات ويرى هلوسات. هذا الشيء هو الذي قد يستطيع الجن أو الشيطان تحديدا اللي هو الكافر من الجن أن يهيئه للإنسان إذا فتح على نفسه أبواب هذا التأمل، يقدم له نشوة، يقدم له معرفة جديدة، يقدم له خطوات من خطوات الشيطان حتى يأخذ به إلى الكفر. الهدف من كل هذا هو أن نحذر من كل هذا الكلام، لا نستهين بهذا الموضوع، لا ندخل فيه من باب الفضول، من باب حب الاكتشاف، من باب التجريب، ولا حتى من باب التصديق بأن هناك شيء ممكن أنا أراه وأسمعه وأستمتع به بدون ما أخسر شيء، بدون ما أخسر ديني، بدون ما أخسر صحتي، بدون ما أخسر علاقاتي الاجتماعية. نعم، هذا كثير منه صحيح ويحدث، ترى أشياء جميلة، تستمتع، تحصل على نشوة، صحيا قد تستفيد، هذا فعلا صحيح. لكن نحن المسلمون نعرف أن الشيطان يفتح 99 بابا من أبواب الخير، يريد بابا من أبواب الشر، يقنعك بمراحل طويلة حتى يصل إلى الشر. اقرأوا كتاب تلبيس إبليس لابن الجوزي وكيف المتصوفة الغلاة دخلوا نفس هذه المداخل، ونحن الآن أضعف أكثر بكثير مما كان في أيام العصر الذهبي. فالآن فتن لا تحصى، والشباب عندهم رغبة في التجريب والاكتشاف، الكثير منهم قد يأتيه من يؤسلم له هذه الأفكار وهذه الخرافات وهذه الأفكار الشيطانية. وأيضا فكرة أخيرة: ليس كل هذا خرافات، ليس كل ما له علاقة بالسحر والجن هو شعوذة وهو دجل، كثير منه صحيح لكنه من فعل الشياطين، ليس مجرد خيالات وأوهام، وليس مجرد أفكار اخترعها فلاسفة. لو كان هؤلاء يتحدثون عن أشياء رأوها وسمعوها ومعرفة كما قلت تلقوها في أثناء مرحلة النيرفانا، ليس وهما ومعرفة بغض النظر عن كونها صحيحة أو لا، نظريات متكاملة تحدث عن نشأة الكون وعما سيحدث بعد الموت وإلى آخره. وقد تكون كما قلنا هي تحريفات لأفكار ولأديان ولعقائد سليمة ولوحي موجود كان في الهند وفي الصين وفي غيرها. وفي الختام لا تنسوا عندنا في الإسلام وفي القرآن ما يكفينا تماما عن كل هذا: تأمل وتدبر القرآن بوعي كامل يصل بك إلى ما تريد، وأكثر مما ستجده في اليوغا وفي تأمل البوذي. وفي الصلاة ما تجده من نشوة ومن اتصال بالله جل وعلا بدون حلول ولا اتحاد ولا خرافات، ستجد ما هو أكثر لذة وأكثر فائدة في الدنيا والآخرة من كل هذه الأمور.
شكرا لاستماعكم. السلام عليكم ورحمة الله.